إلهي. أما الحجر الذي ضرب التمثال فصار جبلا كبيرا وملأ الأرض كلها، الحجر الذي دمر هذا التمثال أصبح أمة عظيمة، لأنك رأيت أنه قد قطع حجر من جبل لا بيدين، حجر من قبل الله وليس بصنع بشر، فسحق الحديد والنحاس والخزف والفضة والذهب، سحق هذه الإمبراطوريات الأربعة. من صفات الحجر الذي قطع لا بيدين سيصبح أمة عظيمة، وسوف يهزم كل هذه الممالك، وسوف يبقى إلى قيام الساعة. هذه الرؤيا حصلت بحرفها، ظهرت 4 إمبراطوريات عملاقة حكمت الأرض، وبعدها ظهر الإسلام وهزم هذه الإمبراطوريات وأعاد التوحيد. سوف يرى دانيال عليه السلام الممالك الأربعة، وسوف يرى النبي العظيم في منامه. دعونا نقرأ الرؤيا التي رآها دانيال عليه السلام. رأى دانيال حلما 4 وحوش عظيمة تصعد من البحر. 4 وحوش هي الإمبراطوريات الأربعة. الأول كالأسد وله جناح نسر، والثاني شبيه بالدب وفي فمه 3 أضلع، والثالث مثل النمر وله على ظهره 4 أجنحة طائر. وكان لهذا الوحش الثالث 4 رؤوس. انتبهوا، الإمبراطورية الثالثة لها 4 رؤوس. أما الوحش الرابع المملكة الرابعة فهو هائل قوي شديد جدا، مملكة باطشة، ولهذه المملكة 10 قرون. الإمبراطورية الرابعة إمبراطورية متوحشة لها 10 ملوك تنطح بهم الموحدين. من هي هذه المملكة؟ سوف نذكرها بعد قليل. يقول دانيال: كنت متأملا بالقرون، ينظر إلى هذه القرون 10، وإذا بقرن آخر صغير طلع بينها، إذن أصبح لدينا 11 قرنا، 11 ملكا. هذا القرن 11 سقط من حوله 3 قرون، وهو أفسد القرون، سينشر الكفر ويحرف الدين، يتكلم بعظائم. أما باقي الوحوش 3 السابقة الإمبراطوريات 3 نزع عنهم سلطانهم، ولكنهم أعطوا طول حياة إلى زمان ووقت، يعني أصبحوا دولا صغيرة ولم يعودوا إمبراطوريات إلى وقت محدد، حتى تأتي الأمة العظيمة التي سوف تقهر كل هذه الدول. يقول دانيال: وفجأة ومع سحب السماء يظهر ابن إنسان، الحجر الذي سيأتي في آخر الزمان. وجاء إلى القديم الأيام فقربوه قدامه، فأعطي سلطانا ومجدا وملكوتا لتتعبد له كل الشعوب والأمم والألسنة. أعطي حكما وتشريعا ونبوة، سيكون نبي مجاهد، سوف تخضع له الأمم. سلطانه سلطان أبدي ما لن يزول، وملكوته ما لا ينقرض، ستبقى أمته وتشريعه إلى يوم القيامة. دانيال عليه السلام تعجب من هذه الرؤيا، فقام أحد الملائكة بتفسير هذه الرؤيا لدانيال، فقال له الملك: هؤلاء الوحوش العظيمة هي 4 ممالك تقوم على الأرض، وظهور ابن الإنسان، ظهور الحجر الذي سيصبح مثل الجبل، هي بشارة عن أمة عظيمة، قديسو العلي سيأخذون المملكة ويمتلكون المملكة إلى الأبد وإلى أبد الآبدين، سيكون فيهم الحكم والتشريع من قبل الله عز وجل إلى قيام الساعة. فماذا حصل في تاريخ الأمم بعد هذه النبوءة؟ العجيب أن كل ما في هذه النبوءة حصل، وبنفس الصورة التي رآها دانيال في رؤياه. والآن سنبدأ في تنزيل نبوءة دانيال على الأحداث التاريخية. ظهر دانيال عليه السلام في مملكة بابل. إذن أول مملكة، أول وحش رآه النبي دانيال في رؤياه هي مملكة بابل، المملكة البابلية الكلدانية، المملكة التي رمز لها بالأسد المجنح. وهذا الرمز الأسد المجنح يوجد على جدران المعابد البابلية حتى الساعة. وبعد هذا الوحش، بعد المملكة البابلية الكلدانية، ظهرت المملكة الفارسية. إذن الإمبراطورية الفارسية
ظهرت بعد الإمبراطورية البابلية واستولت عليها، والأضلاع الثلاثة التي رمز لها في الوحش الثاني هي تعني امتلاك الإمبراطورية الفارسية لأجزاء من القارات الثلاثة. أما الوحش الثالث في نبوءة دانيال، الإمبراطورية الثالثة، فهي مملكة الإسكندر الأكبر التي ظهرت بعد المملكة الفارسية. إذن عندنا بابلية ثم فارسية ثم الإسكندر الأكبر. وفي نبوءة دانيال هذه الإمبراطورية الثالثة لها 4 رؤوس. الرؤوس الأربعة ترمز لانقسام المملكة. انقسمت مملكة الإسكندر الأكبر بعد وفاته، انقسمت إلى 4 ممالك، وهذا أمر معلوم تاريخيا. أما الوحش الرابع، الإمبراطورية الرابعة التي ظهرت، فهي الإمبراطورية الرومانية. وهذه الإمبراطورية الرومانية كان لها 10 قرون، 10 أباطرة رومان سوف يبطشون بالموحدين، وهذا بالفعل ما حصل. قام 10 أباطرة رومان بالبطش بالنصارى الموحدين في القرون الثلاثة الأولى بعد رفع المسيح عليه السلام. ولذلك تسمى الاضطهادات التي وقعت على أيدي هؤلاء الأباطرة بالاضطهادات ال10، وهذا أمر معلوم في تاريخ المسيحية. فهم 10 أباطرة رومان اضطهدوا النصارى الموحدين، وبعد هؤلاء الأباطرة ال10 سيظهر الإمبراطور القرن 11، الإمبراطور 11، أخطر إمبراطور في الإمبراطورية الرومانية. إذن القرن 11، الإمبراطور 11 هو قسطنطين الكبير، وهذا الإمبراطور بالفعل تغلب على منافسيه الثلاثة، هزم القرون الثلاثة، هزم الإمبراطور ماكسنتيوس، وهزم الإمبراطور ماكسيمينوس الثاني، وهزم الإمبراطور ليسينيوس. كلهم قهرهم قسطنطين الكبير واستقر له الحكم، ويسلمون ليده إلى زمان وأزمنة ونصف زمان. يسلمون ليده إلى زمان وأزمنة ونصف زمان، يعني يبقى طغيانه في الأرض قرن وقرنين ونصف قرن، حوالي 350 عاما. زمان وأزمنة ونصف زمان. فماذا حصل بالضبط بعد 3 قرون ونصف من عهد قسطنطين؟ إذا أضفنا 3 قرون ونصف إلى الوقت الذي تولى فيه قسطنطين الحكم، وهو العام 300 ميلادية تقريبا، فإن النتيجة ستصبح 650 ميلادية، وهو زمن مجد الدولة الإسلامية، زمن دخول المسلمين للقدس، زمن عودة نشر التوحيد في الأرض. لأول مرة منذ عهد النبي دانيال عليه السلام يعود التوحيد للأرض ملكا وحكما وتشريعا. لقد أعطي المسلمون ممالك الأرض كما تنبأ دانيال عليه السلام. ليس هذا فحسب، بل ملك المسلمون أرض قسطنطين نفسها، ملك القسطنطينية عاصمة ملك قسطنطين، والتي أسميت باسمه القسطنطينية، عاصمة الإمبراطورية الرومانية الشرقية، عاصمة الإمبراطورية البيزنطية، أصبحت بلدا إسلاميا. لقد ملك المسلمون مملكة القرن 11 كما تنبأ دانيال النبي عليه السلام. أما قديسو العلي فيأخذون المملكة ويمتلكون المملكة إلى الأبد وإلى أبد الآبدين. نعم أيها النبي دانيال، لقد أخذوها والله، لقد امتلكوا مملكة القرن 11. ليس هذا فحسب، بل لم يعد أحد يطالب بهذه المملكة أصلا. القسطنطينية أصبحت بلدا مسلما ولم تعد تطالب بها أي أمة، ويمتلكون المملكة إلى الأبد وإلى أبد الآبدين. والمملكة والسلطان وعظمة المملكة تحت كل السماء تعطى لشعب قديس العلي. نعم أيها النبي، والله لقد أعطيت لشعب قديس العلي. وقد بشر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن أول جيش
يغزون مدينة قيصر مغفور لهم. لقد سيطرت الأمة الإسلامية على ممالك الأرض، على الوحوش الأربعة كما تنبأ دانيال عليه السلام. لقد فتحت بابل وفارس وبلاد الشام والقسطنطينية. يستحيل أن تنطبق هذه النبوءة، نبوءة دانيال، على أمة غير الأمة الإسلامية، لا في التوقيت الزمني ولا في وصف الأحداث. إن ابن الإنسان الذي سيعيد التوحيد بعد 3 قرون ونصف من عهد قسطنطين لم يكن ولن يكون إلا محمدا صلى الله عليه وسلم. إنه صلى الله عليه وسلم الحجر الذي رآه نبوخذ نصر، الحجر الذي سيهدم التمثال والذي سيسحق الممالك الظالمة الوثنية. وقال صلى الله عليه وسلم عن نفسه في الحديث المتفق عليه: أنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وعلى كل من اتبع هديه إلى يوم الدين، آمين. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، وأتمنى أن تنشروا هذه الحلقة لينتفع بها من يريد الحق. بارك الله فيكم، والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ضيوفك بالحمى نزلوا بخير الأشهر الحرم، وجئتك في ركائبهم إلى برد المتى بضمي، إلى برد المتى بضمي. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. هنا ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للطهر أمكنة وللعبرات